ضلمة وعتمة وقلبي خاف. بكرة يقولوا أنا عندي عجاف وأمل معدوم وتعيش مهموم، وعلشان الحظ بيمدحني وفي ناس بتسبق تجرحني ما بقتش بخاف، حتى القلب امتلى بجفاف. خلي الأرض الخضرة تدور في وسط الظلمة، خبي النور. ما بقاش يفرق، ما بقاش يفرق الحظ منين أو حتى بياخده يروح على فين، على دنيا بترفض كل أمان، على حلم ما هوش عاوز يتحقق، على باب الدمع يغرق حلم أو باب الكذب يعيش فيصدق، على دنيا بتسرح بالأوهام أو بتغمق في الألوان، هتشوه صورة ابن العشرين، فمهما يدقق في الصورة هيسأل مين، ويفوت قطر وتجري سنين عمال بيلاحق في القطورات، يلحق قطر تاني يفوت للما بيجي قطر الموت. كان حضن طويل جدا بيعبر عن كل كلامنا اياه، القلب بيوصف في مشاعر، جبروت الحب بيصرخ اه، والدمع الصامت ينزل سير. فاكره فاكره ازاي انا كنت بغير، كانت اخر دمعه واخر كلمه واخر نظره قتلها حنين، واخر واخر سن العشرين. أصبحت خلاص من الثلاثين، قطر المشاعر فات، أيام بتمر ساعات بسكات، وسنين بتعدي وراها سنين، أصبح حالي من اليمين عايش عايش مش حاسس ولا بفهم، أنا أصلا عايش ومسالم للدنيا وبقولها أمين. العمر بينزف من قلبي وقلبي بينهب من روحي، وروحي خلاص راحت مني علشان ملالين، ما بقيتش أفهم العمر ساعات ولا قلوب بتروح، ولا العمر فلوس ولا عداد لسنين. من عند الحيرة ما تملك قلبك بيفوتك قطر الثلاثين، وده أسرع قطر تشوفه في حياتك لو قبله ما أثبتش ذاتك مش بمزاجك، إن الدنيا بتغدر بيك وإن الكل بيجي عليك وإن صراع العقل بيكبر وإن الدنيا بتزحم أكتر أفكارك بمشاكل تفهم. هي اللفة يا تعيش مرتاح يا تعيش مهموم، لو قلبك بيضحك على روحك أو عقلك بيفكر يفتي يبقى الأسهل ليك يا مغفل إنك ترجع تبكي وتحكي.